اهلا الغزالات ديالي، لاباس عليكم؟ جيت وجبت لكم la génoise اللي كتحمق، حتى اللي ما عندهاش الميزان ان شاء الله غادي تجربيها بهذه الطريقة غادي تجي زوينة. ودرتها بالشوكولاط، وديما الصراحة كنت كنوعدكم غنشارك معكم جينواز. اليوم جا الوقت اللي نشارك معكم جينواز ديال الشوكولاط وسهلة التحضير. يلا تشوفوا معايا المقادير. كنحتاجوا 5 ديال البيضات دائما بحرارة المطبخ، 4 المعالق كبار يكونوا عامرين ديال الدقيق مغربل، معلقه كبيرة ديال الشوكولا، ال vanille، كاس كبير ديال السكر سنيده، ربع كاس ما يعادل 4 المعالق ديال الزيت، و4 المعالق ديال الحليب او ربع كاس. في واحد ال bol كناخذ 5 د البيضات وكنزيد عليها كاس ديال السكر سنيده او 5 د المعالق ديال السكر سنيده او شوية ديال ال vanille. كنطربوا مزيان، ضروري البنات من هاد الطراب. هاد الطراب هو اللي ما كيخليناش الكيك ديالنا اولا جينواز تكسر. هنا عطيتكم واحد l'astuce، كنشدوا واحد le cure-dent كنوقفوه، الا وقفناه صافي البيض راه طلع على الاقل واحد 7 ديال الدقائق وحنا كنطربوا. من بعد البنات كنبدا نزيد في الدقيق بشوية بشوية من التحت للفوق، وكنديروا هاد ال fouet باش كيجينا هكاك ما كنهرسوش البيض وكيجينا la génoise ديالنا او الكيك مهوي. من بعد البنات ما درتش معكم الخميره، سمحوا لي، زدت معلقه صغيرة ديال الخميره الكيماوية ومعلقة كبيرة ديال الشوكولا. ممكن البنات الا بغيتو تجيكم كحلة اكثر ديروا 2 معالق كبار ديال الكاكاو. ومن بعد البنات شوفوا كنبدا نزيد الزيت والدقيق غير بشوية، ما تزيدوش في دقه باش ما يهبط لكمش الخليط ديالكم. هذا ال moule اللي درتوه هكا دهنتو ضروري بالزيت، راه درت العبار واخا ما بينش مزيان 41 على 35. كنخوي الخليط ديالي في ال moule. ضروري قبل ما درت هذه العملية راني شعلت الفران مزيان الفوق والتحت. من بعد البنات ما تنخوي الخليط ديالي كنبدا نخبط هذيك مزيان باش كتهوى ليا الخليط ديالي. من بعد كنخشي الكيك ديالي او الجينواز في الفران البنات 11 دقيقة هي ال maximum. الا خليتها اختي ديرها 11 دقيقة وخرجيها على حسابي. ها الجينواز ديالي كتجي كتحمق خفيفة البنات، انا راه زربت عليها، شوفوها جيت ندورها لكم لصقات، شوفوا لان خفيفة بحال الريش، جربوها كتحمق البنات. لان جا الفيديو طويل ما قدرتش نشارك معكم يعني حتى الكاناج. الا عجبكم الكاناج ديال الشوكولا بالحليب كيجي غزال. الا كنت كنستاهل بطبيعة الحال بزاف ديال الحب، خليو لي بزاف ديال les likes. بسلامه عليكم.